السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي أصدقائي ومتابعيني ومحبيني أينما كنتم، مساء العافية عليكم. جاكم الحلو، هذا معجون مال أسنان، فد شي أبالغ به بكلامه، يعني يريح حتى البال، حتى البال يريحه. هذا معجون باوعيلي، هذا بيمن بالنعناع، بالنعناع. شوفي. اسمع الريحة. اسمع الريحة مالته، الله اكبر. هو الله اكبر. قايلين شنو اسمع الريحة؟ هاي اسمع الريحه، هذا لغز هذا. اي هذا معجون اسنان. هذا ايش عندنا هنا؟ تكلسات. هذا بشرط ما هي تبييض، ريحه بالحلق، بعد شنو؟ تسوس، التهاب باللثه، كل هذني ماكو ماكو. هاي ها. يخبل يخبل والله يخبل، ابالغ لك فيه. وضمان؟ هذا يخبل. ضمان؟ ضمان من هو؟ ابو دعاء. والله قول وفعل، ابو دعاء من يقول هذا زين زين. فشي سعره؟ سعره 3000 دينار. عنواننا شارع الوقفة مقابل احمد الفريجي. تحياتي لاحمد الفريجي.